تعالوا شوفوا هذا اللي يقنع بروحه ويقول انا فنان. انا واخوي من نلعب بالطين، هاي اكبر كوميديا، والعراق كله يفتخر بينا، واحنا رفعنا اسم بغداد، الله شاهد. تدرون ليش؟ لان احنا من نلعب بالطين هاي كوميديا. حشوفكم الفيديو الكوميدي، شوفوا. بزونك لا تطيور. ليش؟ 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 لا تطيور هاي عودين، ليش؟ والله ضحكتنا والله العظيم. هاي كوميديا هاي؟ ها؟ بهيك طريقة رفعتوا راس بغداد؟ انتم رفعتوا بغداد بهيك طريقة؟ قرت عين بغداد بيكم، اي والله قرت عين بغداد. شلون رفعتوها ابوي؟ بطيح حظكم؟ ها؟ بسخافتكم؟ هسه غير اريد افتهم انا الكوميديا مالتكم شنو مثلا؟ ها؟ هسه كل شيء، كل طريقة وكل فيديو اللي ينزلونه، سواء كان كوميدي او دراما او غير اشياء من التمثيل، لازم بيه رسالة. انت حتى الكوميدي هم بيه رسالة. زين انتم شنو رسالتكم بهاي الفيديوهات اللي تنزلونها؟ ها؟ انا اقول لك شنو رسالة. رسالتكم تقولون احنا ناس مو بشر، احنا ناس مضحكة، احنا ناس مطاية، نتدخمت بالطين وبالتراب ونسوي اشكال والوان. هي هاي الكوميديا مالتنا. زين؟ هي هاي كوميديتكم؟ هي هاي رفعتوا بيها بغداد؟ ولكم انتم جربتوا بالعالم، انتم طميتوا بغداد، انتم وش رفعتوا من عندها؟ انتم صرتوا مضحكة للعالم. تفتخر بهذا التسوي انت؟ واحد زبالة ملطلط. شنو انت وبغداد جابك عليه؟ يعني هسه انا اعوف الفنانين كلها هاي والعمالقه، اجي عليك اقول انت رفعت بغداد بهاي تصرفاتك. ام داك ام دحظك يا والله.